Hi everyone، من اكثر ال looks اللي حبيتهم بال Met Gala كان ال makeup look تبع كيم كارديشيان. So اليوم رح نعمل recreation انا وياكم. حنبلش بال Instant Light spray makeup base من سامر خزامي، ونقيت اللون ال golden لانه ال look كتير bronzy، so بدنا هيك very glowy bronzy base. For the concealer حاستعمل Infallible من لوريال، وحيكون full coverage تحت العين. بهذا ال look بدي full coverage foundation، كرمال هيك حاستعمل Divine Matte من سامر خزامي. أكثر شيء بيميز هذا ال look كان إنه it's very lifted and very bronzed. For the contouring حاستعمل Instant Anti-Age Eraser من Maybelline. تنعمل هيك lifted eye look كمان حطينا bronzer على الميلتين. هلا حنثبت تحت العيون بال under eye instant blur setting powder من سامر خزامي. من نفس ال powder حاخد shade اغمق لثبت كل وجهي. So هلا حنبلش بال powder contouring ونثبت كل شيء عملناه بال creamy contour using ال face palette من سامر خزامي. حناخد كمية blush كتير خفيفة وبطريقة very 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 light حنمرقها على الوجه، كمان فينا نخففها شوي. For the highlighter حاستعمل Glimmer Glow من سامر خزامي لضوي الوجه. So هلا خلصنا ال base، مثل ما شفتوا انه very snatched، يعني بتحسوا عاملين mini face lifting، كل شيء هيك بال bronzer، الوجه مشدود، very glowy and very bronzed. وهلا صار وقت نعمل ال eye look. حاستعمل اثنين كاجال من سامر خزامي لاعمل ال eye look لانه كان very smoky بنفس الوقت فيه glow. خلينا نشوف كيف. وهلا لل eye shadow حاستعمل ال brown color لاعطي هيك smokiness للعين، وكمان we can add up قد ما بدنا لنصير نعبق العين شوي شوي. من نفس ال highlighter اللي استعملناه للوجه حنستعمله كمان تنضوي العين. نفس ال brown كاجال اللي استعملناه فوق العين حنستعمله كمان under eye. للحواجب حنستعمل clear brow gel من بورجوا لنعمل lift لشعر الحاجب. لنعبي الحاجب حاستعمل brow pencil باللون shadow من بسام فتوح. بهيدا ال look كيم بتعتمد ال ombre lips، كرمال هيك حنستعمل نفس القلم اللي استعملناه للحواجب تنرسم contour التم. هلا for the lips حاستعمل lipstick من سامر خزامي باللون سندي اللي بيجي على beige nude. Volume اكتر لل lips ويكونوا هيك glowy حنستعمل كيكو ميلانو gloss. وهيدا كان الكيم كارديشيان look بال Met Gala. صراحة أنا كتير حبيته هيدا ال look، هيك كتير في بقلبه ألوان ترابية وبيلبق لكل الأشخاص، وأي مناسبة بتحبوا تعملوه فيكم تعملوه.